بونجور ميزامي سافا، لاباس عليكم بخير؟ غبرت عليكم هاد السيمانه. دونك كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ دونك جيتكم اليوم بالجديد، واحد لابارطمون غزاله كتحمق جات في البارك نيت. انا غنوريها لكم دابا، ما نعطلكمش معايا. واللي باقي ما اشتركش عندي في القناه يشترك عندي في القناه ويضغط زر الجرس باش يتوصل بكل فيديو، وديروا لي لايك باش نعرفوا راكم متابعيني، وشكرا لكم بزاف. دونك الدخله ديال الدار هي هذه كما كتشوفوا، داير لها صباغ ديال الخيال والرخام في الارض. كدوروا على اليسار ديالكم هذا الصالون كما كتشوفوا في السقف كاين هادشي ديال الكابس، داير لي سبوط بهاد اللعيبات هادو زوينين. الصالون كبير كما كتشوفوا، داير ليه هكا لافونيط هكا، كاينه لا كليم، كاين لافونيط هكا الكتريك. جات هاد النخيله اون فاس كتطلع على الشارع هنايا. دونك كيف كتشوفوا هذا هو الصالون. الباب ديال لابارطمون هنا، كندخلوا على اليسار ديالنا. على اليسار كاينه لا شومبر الاولى، دير لها هذا الباب هكا حتى هي بالرخام، دير لها هذا البابي بان في هذا الشكل كما كتشوفوا زوين. فيها بالكون كبير، حتى هو كيطلع على نفس الاطلاله ديال الصالون. باقي هاد الارض غتبنى فيها حتى شي عماره واقيلا على ما اظن. هاد العمارات كلهم جدادين. المهم كما كتعرفوا هاد البلاصه سميتها بارك. هاد الايامات كنصور لكم في البارك كاع الديور اللي بغى يتباع. كما كتشوفوا لا شامبر ديال هاد هو ديال لا شامبر ديال لي بارون، فيها الدريسينغ هنا، دريسينغ كبير حتى للارض. وكاين الحمام كما كتشوفوا هنايا. بالباب ديال الزاج، ارضيه. دونك نخرجوا من لا شامبر، كنمشيو مباشره كنلقاو هنايا الحمام الثاني، حتى هو نفس الديزاين ديال الحمام الاول. كما كتشوفوا لي طواليت حاشاكم، الباسك مع هاد الرونجمون، كاين هاد الميغوار. وهنايا هنا كاينه لا كويزين، كتشوفوا لا كويزين كبيره ما شاء الله، دايرين ليها نوار اي بلون يعني البيض والكحل. وحنا العيالات مضروبين على لا كويزين تكون كبيره. دونك هنايا كاين لافابو، كاينه بلاصه ديال الماكينه ديال التصبين ولا لا فيسيل، دايرين هاد البلاك، الفوغ
بلاصه ديال ميكرو اوند وبلاصه ديال الثلاجه. كما كتشوفوا لا كويزين كبيره ما شاء الله، ومعها هاد التيراس اللي كبير دايرين فيه هاد شوفو ديال الالكتريك. كما كتشوفوا راه كبير هاد التيراس. دونك نخرجوا من لا كويزين. لا كويزين كتحمق صراحه. كندخلوا لا شامبر الثانيه. عرفتي الدار مبرده ما شاء الله زوينه. دابا راه تقريبا شي ل5. هذه لا شامبر الثانيه كطل على التيراس ديال لا كويزين، حتى هي فيها هاد الدريسينغ هكا كبير ديري ليها الخيال. والارض ديما رخام. غنشد لكم من هاد القنص باش تشوفوها. دونك هادشي اللي كاين. كما كتشوفوا الدار راه كلها مشمشه وكلها مضويه الشمس من الصباح حتى العشيه. كاين البالكون في لا شامبر، كاين لا فونيتر كبيره، كاين بالكون في الكوزينه، وكاين لا شامبر ثاني في لا شامبر الثانيه. كما كتشوفوا هنايا الصالون، الباب ديال لابارتمون. دونك كما كتشوفوا نخرجوا هكايا لبرا. كاينين هنايا في الموبل كاينين 3 ديال السكان صافي. والاسانسور سمحوا لي نسد الباب. دونك كما قلت لكم الموبل فيه 3 ديال السكان كما كتشوفوا، 1 2 والدار اللي باغا تباع. وكاين لاسانسور وكاين الدروج برينسيبال وكاين دروج سكور. الدخله ديال العماره هي هذه كما كتشوفوا. هذه هي العماره اللي باغا تباع فيها لابارتمون. المهم انا ندخلكم دابا الدخله كيفاش دايره. الدخله كتحمق بعدا ديال الانترفون. المهم هذه هي الدخله. كاين لاسانسور لي بواط على كل واحد لا بواط ديالو. كاين هاد الميغوار هنايا وكاين دروج برينسيبال. دونك كما كتشوفوا العماره زوينه بزاف والدخله ديالها زوينه، والحي اللي كاين فيها نقي وكالم وراقي. كما كتشوفوا هادوما العمارات اللي في الجبار ديالها. كاين هاد دار النجاره، كاين لي فارماسي، كاين لي كافي، كاينين كما كتشوفوا الهي اون فاس كاينه كافي شيبول. انا منعت لكم مازال. هذه العماره كما كتشوفوا العماره كتحمق باقا جديده. كاين باركينغ سوسول، كاين هاد الكراجات، عندكم الحق في السطح حتى هو. المهم ميزامي لابارطومون اللي وريتكم دابا فيها 93 متر كاري وكدير 12500. جات في عماره جديده وزوينه بزاف راقيه، جات في حي نقي.
دونك اللي مهتم واللي باغي يشري يتواصل معايا ان شاء الله. ومرحبا بكم، وما تنساوش خصكم لي لايك. بيزو. دونك كما كتشوفوا هنايا العماره سميتها نور الشروق. جات في هذا الشارع هذا سميتو شارع موريتانيا، زنقه موريتانيا. دونك كاينه هنايا حتى دار الناجي، دار النجاره باردون، دار الناجي مشات لي مع واحد ريستورون. دونك كما قلت لكم جات هنايا في البارك. كما كتشوفوا كاين تمايا الجامع، كاينه هنايا تشيكاندي، وكاين تما اون فاس كاينه كافي شابول. هاد البلايص كلهم دي كافي. دونك هذه هي الزنقه، كتجيو مع هاد الزنقه كتجيو مباشره هنايا. دونك العماره هي اللي في الشوكليه، حتى الطوموبيل البيضاء، حتى الغولف. كما كتشوفوا كاين هنايا مرجان ماركت، كتمشيو نيشان. كاين هذا الرون بوين هنا صغيره، كتدخلوا للجردة ديال البارك، كاينه حتى ديك القهوه ليلي. داكوغ، راه باين الناس. ها هو مرجان ماركت. كتمشيو هنايا كاين هاد البيتي رون بوين، وكاين تما الجرده ديال البارك كدوزو مورا العماره.